انا قررت اتطفل على نرمين في فيديو القطايف. هو عايز وأجرب يسوي. هتنفع معايا ولا هي بس اللي فلحوصه؟ ايه يا عماد اللي انت عملته ده؟ انت بتحطي وخلاص اهو. الموضوع مش صعب على بس فكره. خلاص كفايه. يري بقى الاخبار ايه؟ انا ولا انت؟ بس ده بتاعتي ما تلعبيش فيها بس. هتتلوح بقى، ظبطها لك. بص عملت والله ما منظرها حد لوحدي ازاي. غيرك. طب بصوا، طب ده والله هي اللي منظر. لوحتها. طب بصوا يا جماعه، ده منظر. انت اللي لوحتي دي على فكره. انا اللي لوحتها ماشي. أيوة. يعني شوهت منظرهم نرمين بتقول ما نجيش جنبها لغايه كل الفكاكيه دي ما تروح، صح كده؟ لغايه لما يبقى خلاص كلها كل استوت. الفكاكيه تمشي. طيب اصبري بقى. هتسويها على نار ايه يا عماد؟ هي البوتاجاز دي انت كنت بتشغلها على 8، احنا نخليها 8 برضه زي ما كانت شغاله. بصوا بتوع هي بايظين، بتوع عن الحلوين. دي اخرتها. دي بتاعت نرمين. دي بتاعت انا هروح اسوي ورا واسيب لك الطاسه دي. خدي قولي لي كده تمام ولا مش تمام؟ والله تمام. بصوا برافو عليا تمام كده يا نرمين. انا بصي عملت لك 3 حلوين قوي. ماشي يا عم. لا برافو عليا. طبعا دي اللي اتشردت. ممكن تيجي ثانيه؟ جيت. تعالي بقى. طبعا لو عايزين تشوفوا فيديو القطايف روحوا لنرمين في الصفحه بتاعتها عند نرمين صبري. طبعا صفحه عماد دي صفحه تجاربي انا، وانا فلحت في القطايف والنتيجه اهي. بصي يا نرمين امسكي كده بتاعتي انا. دي معوقه دي. دي بتاعتك انت. هم بقى يحكموا مين احلى. بصوا بذمتكم مين احلى. بصوا اهي دي بتاعتي انا، شايفين دي بتاعت نرمين قصدي مدوره. بصوا طب بتاعتي بص. انا هنا قدام كده. اشكال فرعونيه يا جماعه. دي القطايف. اعملها على شكل دبدوب. شكرا يا نرمين.